السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده هنعمل مع بعض كبدة بالردة مقرمشة من بره وطرية من جوه بطعم زمان وبطريقة سهلة ومضمونة. ويلا بينا نشوف الطريقة هتبقى عاملة ازاي. أول حاجة هنبدأ فيها هي الكبدة. عندي هنا نص كيلو من الكبدة الشرايح. تمام، أنا غسلتها كويس وصفيتها وحطيت لها ليمون. تمام، وهنا عندي 5 فصوص ثوم مهروسين جدا، علشان لو مش مهروس كويس هيتحرق منك في الزيت. عصير ليمون، عدد 4 ليمونات عصرتهم. وعندي هنا ملح وشطة وكمون ودقيق وردة بس تكون ناعمة. خلط المكونات مع بعض على الكبدة بتاعتنا. هننزل بالثوم وعصير الليمون والملح والشطه والكمون بالحاجات دي مع بعض. اهم حاجه في الكبده اننا نحافظ على طراوتها ونتبلها كويس جدا علشان تدخل فيها كل النكهات. بعد كده بنغطيها مثلا يجي ربع ساعه. سيبناها الربع ساعه. تمام، هنبدا ان احنا نجيب الرده وننزل عليها بالدقيق. نقلب الكلام ده كويس جدا مع بعضه. هنبدا ان احنا نجيب شرايح الكبده نغلفها بالمحتويات اهي. احنا ممكن هنا نستخدم الكبدة البلدي او المجمدة اللي هي البرازيلي، تبقى برضو كويسة. وفي طاسة على النار هنبدأ ان احنا ننزل بالزيت. ننزل الكبدة في الزيت عشان ما تنشفش مننا وتبقى ناشفة وبتشد معانا. هنقلبها دقيقتين كده ونقلبها على الوش التاني. وبكده كبدتنا بالردة بقت جاهزة مقرمشة وشهية وريحتها تفتح النفس. لو عجبتكم الوصفة اكتبوا لي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش الاشتراك في قناة طعم البيت مع إيمان رضا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.